بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود منا فضلا سبحان الله سبحان الله. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير سبحان الله سبحان الله. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد سبحان الله. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد سبحان الله ما شاء الله. أن يعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير سبحان الله سبحان الله. إني بما تعملون بصير صدق الله